خليني اعرفكم على واحد من اهم محلات السندويشات بلبنان، اسمه جاي مخلوف fast food، بوجه Big Sale على طريق الجوانية بين دورة وبرج حمود. Experience خوات. خليني اعرفكم على المحل اللي عنده انظف جريل بلبنان واكثر مطبخ لونه ابيض. كم سنة صار لك فاتح؟ من 1994. طلعوا شكلهم. جاي مخلوف بالدوره على اوتوستراد برج حمود الداخلي قدام Big Sale. بتشوفوا هذا المحل اللي بيسمعكم موسيقى بتعقد، كثير مرتب وكثير طيب. خبرني شو اللي بتعمل سندويشاتك؟ شو سندويشات؟ قل لي. بعملهم محبة. واضح انك تعملهم محبة عن جد، وهيدا أول مرة بسمع هذا الجواب. المحبة هي كل شيء، والنظافة والترتيب والضحكة. شو الموسيقى اللي بيسمعوها الناس عندك؟ جاز. جاز. Sometimes progressive. تعالوا اسمعوا موسيقى غير شكل، تعالوا كلوا أكل بعقل. طلعوا النظافة، طلعوا الترتيب. شو عندك؟ ستيك؟ رح دوقني ستيك؟ اكيد. ولا لكم مضبوط، طلبت كل شيء على المنيو. طلبت بطاطا وطلبت chicken burger وطلبت الهامبرجر و special burger و steak وال submarine، كل شيء. انا وقسم دجاج. هون شو عم نعمل؟ روستو. هيدا الروستو. يا مال روايح. شوية حار. شوية حار. اوه. وصحن البطاطا هيدا بيجي هيك لا مشي. هلا شو submarine؟ Submarine. كده كريمة. لود. ال submarine اللبنانية اللي تعودنا عليها بالطفولة. فيها بندورتين. نعم. عم سمعكم الموسيقى. وليد ملك. تفضل. يعني نص مرتبين شوكولا، موزة كاملة، وبعد ما خلصنا. في أكرم من هيك؟ هاي المي تبعها. هيدي جبنة وعسل؟ اي ساعة بتفتح؟ 6. واي ساعة بتسكر؟ بوقف 3:30، فل من هون 5:30. يعني كل نهار 8 ساعات تنظيف، بتشتغل تنظيف وتحضير وساعتين شغل. عم بجيب ضحكة.